السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لكل الأصدقاء الأوفياء الذين يتواصلون معي في جميع الأنشطة التي أقوم بها. واليوم إن شاء الله نزولا عند رغبة بعض الأصدقاء سأعود إلى موضوع التوجيه المدرسي أو التوجيه الدراسي، واللي سبق لي أنني حطيت فيه جوج تاع فيديوهات. يعني أولا للتعريف بهذا التوجيه الدراسي وأهميته، ثانيا لتحديد المتدخلين في هذه العملية. وكنا طرحنا واحد السؤال سألنا فيه، قلنا ما كاينش شي واحد فينا، واش شي واحد فينا في الحياة ديالو من الطفولة حتى الفوق ما عمرو ما طرح هذا السؤال ديال اشنو غادي يكون في المستقبل. وكنا تعرضنا بطبيعة الحال من كل متدخل على حدة ودوره، وقلنا بأنه المدرسة والأسرة يمكن هي توجه التلميذ اللي يحب المدرسة أو توجهه عن طريق الأفكار اللي كتحط ليه قبل الدخول المدرسي. هذا الشيء في المرحلة تاع ما قبل المدرسة كتحط ليه بالعكس هاد الافكار اللي كتكرهو في المدرسه وما كتخليهش يعني يمشي للمدرسه. هذا التجارب اللي درتو. ثم جينا وقلنا الدور تاع المؤسسه في طبيعه الحال التوجيه تاع التوجيه الدراسي والتوجيه الدراسي من خلال اولا معرفه قدرات الطفل، ثم ميولاته، ثم رغباته، ثم صفاته ومواصفاته. وقلنا بانه من خلال هذه المعرفه هذه تاع هذه الاشياء اللي ذكرنا يمكن المدرسه تكون عندها معرفه التلميذ، وبالتالي يمكن تدعم الميولات ديالو ولا القدرات ولا يمكننا يعني تعالج مجموعه من الاشياء اللي يمكن المعالجه ديالها باش التلميذ يمشي في الطريق الصحيح. وقلنا بانه لابد هنا ما نطرحوا مساله تاع اهميه مشروع المؤسسه في بلوار مجموعه من الانشطه اللي تيلقى فيها الطفل اللي حنا كنوجهوه وكنحاولوا باش يندمج في المدرسه يلقى فيها هذه الميولات وهذه القدرات وهذه يعني الحاجيات. فلا بد من هذا المشروع. وقلنا بانه من خلال ماذا ان المشروع تكون فيه تيشير للانديه اللي كيخلقها داخل المؤسسه اللي كتكون متنوعه فيها الرياضي والفكري والفني وكذا، اللي هذاك التلميذ بطبيعه الحال ملي كيخرج من المدرسه فهذوك الانشطه اللي كيدير داخل النادي تيمكن ليه يبلور ويدعم ويغني ويسقل المواهب ديالو او يوظف حتى الجانب المعرفي في هذا المجال. ثم غادي ينتقل هذا التلميذ بطبيعه الحال ملي كنكونوا خدمنا معاه ووجهناه التوجيه الصحيح تنتقل للثانوي الاعدادي اللي هو غادي يستمر في نفس النهج ويكون فيه مشروع مؤسسي ويكون فيه انديه. ومن بعد غادي نشوفوا بانه في اللي تيبغي ينتقل من الاعدادي للثانوي هنا كتكون تيجي الدور ديال الموجه او المستشار التربوي التوجيهي اللي هو من خلال مجموعه من التقارير ومن خلال البيانات تاع النقط. وهنا غادي ندير واحد السطر احمر على النقطه ونقولوا علاش النقط والبيانات. اولا تيخصو يكون عارف هذا الشيء اللي كنا كنهضروا عليه للتلميذ، عنده معرفه خاصه كبيره وعميقه. ثم غادي يمشي للبيانات، وهذيك البيانات من خلالها بيداغوجيا وتربويا وحتى يعني الميول تاع التلميذ كنشوف فين نحطوه في اي شعبه، واش شعبه علميه ولا ادبيه ولا هذا. اذا انتم كتشوفوا. اذا بالنسبه لنا غادي نشوفوا ديك النقطه، غالبا هذه النقطه ما كتعكس دائما القدرات تاع التلميذ. يقدر يجيب النقطه زينه في سميتو في السنه الثالثه او الرابعه اللي هي السنه النهائيه في التعليم الاعدادي، ويكون عنده نقطه زينه في ماده الرياضيات، ولكن هو يميل الى اللغه العربيه او يميل الى اشياء اخرى من غير هذا. اذا هنا كنعاودوا نرجعوا للتقاضي اللي حنا بنينا معاه من الطفوله ديالو حتى ديك الساعه تيمكن لينا نعرفوا بالضبط اشنو الغايه ديالو هو ويمكننا نوجهوه ديك الساعه.
وملي تيمشي بطبيعه الحال الثانوي، في الثانوي هنايا تجي المحطه الاساسيه هي البكالوريا، اللي بطبيعه الحال هنا تنعاودو نرجعو ثاني للنقطه، ويمكن المستشار يرجع للتقارير ديال هذاك التلميذ وشخصيته وميولاته وقدراته، وعاد يمكن، ولكن في نهايه المطاف تيجي لهذيك النقطه اللي هي الاساس اللي تيبني عليه هو توجه، او اللي يساعدو انه يتوجه لواحد توجه اخر، اللي اما يمشي يدير الاداب او يدير علوم اقتصاديه، او يمشي اذا كانت عنده الرغبه وكانت عنده هو مشروع هذاك الدري انه يمشي للمدارس العليا او المدارس العليا، اللي هنايا كنرجعوا للنقطه ديالو، كنشوفوا في الناحيه البيداغوجيه، في ماده الرياضيات، في الفلسفه، في ماده العلوم، مواد العلوم، مواد الادبيه، المواد هنا، وديك الساعات نتوما تشوفوا النقطه ديالو هي اللي كتوجهوا. فكان منا من الاطفال التلاميذ اللي تيبغي يدير مهندس، يدير طبيب، كيتيبغي يدير الاستاذ، كيتيبغي، فاذا ها الرغبه ديالو هو ها النقطه ديالو هنا غادي نفتحوا واحد القوس وغادي نقولوا بانه مع الاسف الشديد هذيك النقطه بعض الاحيان ما كتعطيش القيمه ديالها، خاصه الا حطينا المدرسه العموميه والمدرسه الخصوصيه. المدرسه الخصوصيه تيتم النفخ ديال هذوك النقاط نتاع هذاك التلميذ، في التالي تيولي عنده هو نقطه اللي ما يستحقش، وهذاك التلميذ نتاع التلميذ او الطالب العمومي اللي في المدرسه العموميه تيجي اقل، فهو يمكن هذيك حصه 18 لان نفخوها عليه تنفخ بطبيعه الحال في الفروض وفي كذا كذا، وتيضيفها الامتحان البكالوريا الوطني، يقدر يجيب هو 10 هذاك اللي في علم الخصوص يقدر يجيب 10 في الرياضيات، ولكن عاطينو 18، فملي كيتشبع داك الشيء تيولي عنده واحد المعدل اللي تيسوي ليه او تيمكنو انه يدخل، بالمقارنه مع التلميذ اللي جايب 14 فاش التعليم العمومي واللي هي حقيقيه وصحيحه، فهذاك تيمشي لانه عنده هذيك النقطه، وهنا كتتم المتاجره في النقاط، لانه هنا المدرسه الخصوصيه كيكون عندها يعني هدف تجاري، لانه كتبغي تكون عندها السمعه وتتبغي تجلب التلاميذ في السنوات الاخرى اللي يجيو يلتحقوا بها ويخلصوا، هذا هو الشيء الاخر. اذا هنا تيبان لنا بانه مجموعه تاع المتدخلين كيتدخلوا في هذه القضيه تاع التوجيه تاع التلميذ الدراسي من البدايه، من الطفوله حتى تيكبر، وحنايا كنوجه الا كان التوجيه صحيح ومدروس بطريقه علميه ونوزن عند الرغبه وعند الموهبه وعند القدرات نتاع التلميذ، راه حنا كنتبعوا فيه وكنبقاو نتبعوا في هذا التوجه كيمشي مزيان. الا حنا ما حطيناش هذه المسائل قدامنا وما تعرفناش على التلميذ لا قدراته ولا ميولاته ولا حتى اي شيء، لا، ثم الا ما كانش عندنا مشروع تاع مؤسسه ما يمكنش لينا انه ندفعوا بالتلميذ نحطوه وندمجوه في المكان المناسب. لاحظتوا بان هذه العمليه تاع التوجيه صعبه جدا، وعاد يجي واحد الفيديو اللي غادي نحط من بعد اللي غادي يكون تيتكلم على الذكاءات المتعدده، وهذا مشكل اخر. هل المؤسسه التعليميه المغربيه واش هي بعدا اولا تعرف شنو هو الذكاءات المتعدده، واش يمكن ليها تدفع في هذا التوجه وانها تبني العمل ديالها بناء على هذه الذكاءات؟ يمكن ذكاءات متعدده نقدر نذكر لكم منهم انايا حسب كاين بزاف، حسب هذا هاورد غاردر 1983 حددهم فاش الذكاء البصري، الذكاء اللغوي، الذكاء المنطقي، الذكاء الوجودي، الذكاء الموسيقي، الذكاء الطبيعي، الذكاء الداخلي، الذكاء الشخصي، والذكاء الجسدي، وهناك 12 ذكاء اللي كيمشي حتى ذكاء الفضاء الى اخره. وهنا المدرسه خاصها تكون عارف شنو الذكاءات اللي عند هذا التلاميذ ونجمعهم مجموعات، ذكاء الرياضيات، ذكاء اللغه، وهنا كنبداو حنايا كنوجهون في هذا التوجه بناء على هذا الذكاء اللي عندهم. شتي شحال صعيب هذه القضيه تاع التوجيه؟ فانا حطيت هذا الموضوع هذا، ومن بعد غادي نمشي غادي نبدا نفصلو بجزء مكون ان شاء الله في فيديوهات اخرى، ونتمنى انكم تدخلوا لهذا الموضوع هذا وتعطيني الاراء ديالكم لان تيهمكم، لان هذا مستقبل تاع ولادنا، هذا مستقبل ديال التلاميذ تاع الطلبه.
نتاع الطلبه نتاع نتاع التلميذ في الدراسه مستقبل والمتدخلين، وبطبيعه الحال عنده اهميه كبرى. ونتمنى انه ان شاء الله تواصلوا معي وتفاعلوا معي في هذا الموضوع. أمسية سعيدة ويومكم سعيد، ولكم مني أزكى التحيات والتقدير والاحترام. بارك الله عليكم.